حنا المغرب. نوصل واحد الرسالة لوهبي، نقول ليه شكرا، فرحتينا معاك وحلمنا بكاس العالم، ولكن ما كتبش. اللعابه ديال المغرب اليوم ما جاوش نهائيا، دخلوا مخلوعين، الماتش كبر عليهم، ما عندهمش l'expérience. شكرا بزاف اللعابه كاملين. ان شاء الله 2030 في المغرب يكونوا اللعابه نضجوا ان شاء الله. وهبي راه شد المنتخب الوطني قبل ب 20 يوم ودار واحد اللائحة ومشى بها وفرحنا، وبغيت نقول ليه شكرا، وبغيت نوجه واحد الرسالة لجميع الشعوب العربية والافريقيه، نقول لهم بلي المغرب القدام وانتم اللور، حنا ما تنشوفوكمش، حيت حنا المغرب اول فريق افريقي وعربي وصل النصف النهائي ديال كاس العالم، وتنتحداكم شي واحد فيكم وصل النصف النهائي ديال كاس العالم. وشكرا لجميع المغاربة اللي تيشجعوا المغرب وتيشجعوا ال drapeau المغرب وتبعوا المغرب حتى الامريكان، وتيشجعوا المغرب من ديورهم ولا من المغرب ولا من اوروبا ولا من جميع انحاء العالم. تنبغي نقول لكم شكرا، حيت الكره ما عندها حتى شي علاقة بالبلاد ديالك وبالمشاكل ديال البلاد ديالك. وهذاك اللي تيخرج تيقول لك الا تفرجتي في المنتخب الوطني شنو غيزيدك ولا شنو غادي ينقصك، الا سالا الماتش غادي تمشي تشرب اتاي والخبز كارم وتنعس. بغيت نقول لي واحد الرسالة من هذا المنبر هذا، خويا انا ماشي ضدك، ولكن انت ما غتفهمش شنو هي التمغربيت، حيت انت ساكن داخل المغرب، انت ماشي من المغرب. باللي غادي تخرج من المغرب عاد باش غتفهم شنو هي التمغربيت وشنو هو ال drapeau المغرب وشنو هو ال tenue ديال المغرب ملي تتكون لابسو في اوروبا ولا في اي بلاصة في العالم. ما تفهمش هادشي يا صديقي. وانا غادي نتسناك دابا نشوفك واش غدير فيديوهات دابا على بلادك اللي فيها المشاكل، ونرجعوا لك من بعد.